السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اليوم غادي ندير معكم واحد الوصفه ديال التيراميسو غير في الكؤوس. دونك غادي نحتاجو الشوكولا غبره، غنحتاج نصف ديال المشماش، يعني مشماشه مفروقه على زوج، غنحتاج لا كومبوط تاع لا فريز، غنحتاج الفريز، غنحتاج لا كومبوط ديال المشماش، غنحتاج 5 ديال المعالق كبارين ديال سنيده، غنحتاج الكاطو هويا كنقبطوه كنطحنوه على هذا الشكل هذا، يعني كاطو اللي كيكون اللون ديالو بحال الشوكولاط قهوي. عندي هنايا 5 ديال البيضات اللي فرقت 6 ديال البيضات سمحوا لي صغار اللي فرقت الابيض عن على الصفر، ولا كانوا كبارين نديروا غير 5. وعندي هنايا هاد الكاطو هذا ديال شعيطولو لي بودوار، يعني هاد الكاطو اللي تيكون على هذا الشكل هذا، نصف تيكون فيه السكر والنصف الثاني لا. عندي الحليب، عندي واحد القرصان تاع الملح، وعندي 500 غرام ديال الماسكاربون. هانتوما كما كتشوفوا كل واحد فيه 250 غرام. غندوزو للتحضير ان شاء الله على بركه الله. كناخذ ابيض البيض هو الاول كنديرو هنا، تنزيد عليه هذيك القريصان تاع الملح وكنبدا نطرب فيه على هذا الشكل هذا. هانتوما كما كتشوفوا هذاك ابيض البيض ديالنا تيولي على شكل ثلج. كنزيدوا ليه واحد سكر فاني كما كتشوفوا، بعد ما خفقنا هذاك الابيض البيض زدنا عليه هذيك السكر فاني كيولي على هذا الشكل هذا. نتوما كما كتشوفوا كيولي بحال شكل الثلج. كنحطوه على جنب. كناخذوا اصفر البيض نتوما كما شفتوا، كنزيد عليه السكر 5 ديال المعالق كبار، 1 2 3 4 5. نزيد واحد شويه بعد ما كنخفقوا داك صفر البيض مع السكر كنزيدوا عليه لا ماسكاربون. ماسكاربون هي هذه راه ماشي لا كريم فريش، ماشي القشده الطريه، هذه سميتها الماسكاربون ماشي القشده الطريه. كنضيف على هذا الشكل هذا تنمشي معاه غير بشويه بشويه. بعد ما كملنا الماسكاربون في الاضافه ديالها كنحصلوا على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا، وتنبداو نضيفوا ليه هذاك البيض اللي حنا طلعناه
بهذا الشكل هذا على شكل ثلج، كنضيف غير بشويه بشويه. هذا هو السر ديال النجاح ديال التيراميسو ديالنا. ضروري ابيض البيض ما يكون طالع على شكل ثلج. كنتمنىكم انكم تدعموني باش توصلوا بالمزيد من الشيء اللي عندي. هذا طلب منكم وليس اجباري، الا جات على خاطركم، باش يمكن لي نتواصل معكم ونزيدكم المزيد من المعلومات. بعد ما وجدنا لا كريم ديالنا، انا غادي ناخذ غير واحد الصاك عادي وغادي ندير فيه باش كتجي طريقه مبسطه وكتكون في متناوع الجميع. دونك غادي نبدا على بركه الله. بالنسبه اللي غادي نعمل فيهم الشايطو الكاطو، كندير واحد شويش في لو فون نتاع الشوكولا، وكنضيف عليه هذا الكاطو ديالنا على هذا الشكل هذا. من بعد اللي غادي ندير نتاع المشماش، كندير على هذا الشكل هذا. وعاود اللي غادي ندير ديال لا فريز، غادي ندير هكا على هذا الشكل هذا في الفون. يعني الكومبوت ديال لا فريز كيتماشى مع الفريز، والكومبوت ديال المشماش كيتماشى مع المشماش. عندي هنا واحد شويش ديال الحليب، غادي نضيف عليه واحد شويش ديال الشوكولا على هذا الشكل هذا. حليب بارد، اولا الا عندكم القهوه بارده اللي ملي تنفيقوا الصباح كتبقى لنا واحد شويش ديال القهوه في الترموس، كنقدروا نستعملوها. على هذا الشكل هذا كنقسم هاد الكاطويه على 3، وتنديرها على هذا الشكل هذا. ودائما هذاك الجهه الوجه هذا اللي حطيت على سميتو عليه هو اللي يكون الفوق على هذا الشكل هذا. شفتيو؟ غنزيد واحد شويش باش ما يبانش العيب. دونك دائما كندير هكذا، مي تنقلبها عاد تنزلها على هذا الشكل هذا. دابا غادي ناخذوا لا كريم ديالنا وكنبداو نعمروا على هذا الشكل هذا. هذيك البلاستيك اللي خديت كنديرها على هذا الشكل هذا. هذاك هذا الكوطي هذا هاد الجهه هذه كنجيبها لهنا، هانتوما كما كتشوفوا. كنحاول نخويها من الريح اللي فيها، وغادي ندير واحد تقطيعه صغيره بالمقص. شفتيو؟ وكنبدا كندير هذا الشكل هذا، كنعمرهم على هذا الشكل هذا. علاش كندير هذا؟ باش ما يتوسخوليش الكيسان. كنعمر تقريبا غير الثلث ديال الكاس. انا غادي ندير معكم هادو هما الاولين، من بعد نكمل. بالنسبه نتاع الكونفيتور بالنسبه نتاع لا كومبوت ديال لا فريز، غادي نزيد هذا الشكل هذا.
كندير عاود هاد لا كومبوت ديال المشماش. غير واحد الحاجه، سيروا دائما للجناب هكذا. علاش؟ باش ما نوسخوش لي فيغ، ما نوسخوش الكويسات. كيجي على هذا الشكل هذا. انا راه وسخت واحد شويه، نتوما انا كنحاول نعالج وكنمشي هكذا على هذا الشكل هذا. ديال بالنسبه ديال البسكويت ديالنا، غادي نزيد فيه البسكويت على هذا الشكل هذا حتى هو. وبالنسبه هذا ديال لي بودوار، كنعاود نغطس هنايا، كنبللها بهذا الماء بالحليب والشوكولا، وكنجي كندير عاود هكذا على هذا الشكل هذا. تنقطعهم على هذا الشكل هذا باش كنتحكم في الدوره ديال الكاس باش تجينا مزيانه. فوالا، بقى لي واحد الوسط ديالها خاوي، انا غادي نعمرو هكذا. فوالا على هذا الشكل هذا، وعاود كنعمر. راه ماشي بالضروره حتى يكون عندنا جايب حلواني عاد باش نقدروا نديروا هذا البيتي غاتو على هذا الشكل هذا. هانتوما كما كتشوفوا. بالنسبه اللي درت فيه الكاطو، تندير على هذا الشكل هذا غير بيديا، كندير غير هكذا، شفتيو؟ اللي درت فيه لي بودواغ كندير له غير الشوكولا من الفوق على هذا الشكل هذا. وبالنسبه نتاع لا فريز، كندير له هادي على هذا الشكل هذا باش كنعرفوا راه ديال لا فريز. نتاع المشماش كندير هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا باش كنعرفوا راه ديال المشماش. نتوما كما شفتوا هذا هو الشكل النهائي ديال الكويسات ديالنا ديال التيراميسو او لي فيرين دو تيراميسو. كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم ونكون عند حسن الظن ديالكم. ما تبخلوش عليا بواحد لايك، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.